من كان منكم يعبد محمد فإن محمدا الله، ومن كان منكم يعبد المال فإن الله حي لا يموت. قال الله تعالى: وما محمد إلا رسول خلت من قبله الرسل وإن ماتوا قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله سيجزي الله الشاكرين. قال الإمام رضي الله: من كان منكم يعبد محمد فإن محمدا الله، ومن كان منكم يعبد المال فإن الله حي لا يموت. قال الله تعالى: وما محمد إلا رسول خلت من قبله الرسل وإن ماتوا قتل انقلبتم على أعقابكم